Hola, buenos días, ¿qué tal? ¿Cómo está todo el mundo? Bueno, vamos a ver. mirad راكم تشوفوا بلي اليوم لا كولور تاع لا فيديو اللي ديفيرونت مختلفة على يا اخي معناتها حاجة جديدة. ابتداء من اليوم راح نبداو نديرو استوديو دي تكستوس معناتها دراسة النص ومفوار دي تكست اونسومبل. لي تكست هادوما كيما اليوم راح نشوفو ان شاء الله خوبينيس اي انترنت، بصح نشوفو برك لا بريميرا بارتي باسكو باش ما تكونش لا فيديو بزاف طويله نديرو فيديو نص لا بريمير بارتي ومن بعد لا دوزيام بارتي نخدمو نص بعض. داكور خير فاموس على jóvenes y internet. ¿Verdad? Vamos a hablar de las nuevas tecnologías. On va parler des nouvelles technologies. اللي هما التكنولوجيا هذه الجديدة. Très bien. نقرا لكم لو تكست بالعقل بشويه ومن بعد اون فا اسي ديكسبليكي ان بتي بو رابيدمون وندوزو مباشره لا كومبرينسيون ديال التكستو اللي هما لاس بريغونتاس دي كومبرينسيون. لا بريميرا بارتي تاع الاكزامان تاع الباك هي لا كومبرينسيون ديال التكستو 7 بوان اسئله حول النص. داكور très bien. Las nuevas tecnologías son excelentes porque mejoran la vida de las personas. El problema surge a partir del uso nocivo que puede hacerse de Internet. Un empleo negativo ante el que los más jóvenes son los más vulnerables, ya que se encuentran en pleno proceso de formación de la personalidad adulta y porque para los adolescentes de hoy en día el terreno virtual tiene tanta realidad como las relaciones presenciales. هذا البريمير باراف ولا البريمير باراجراف. عملكم بلي شاك تكست فيه دي باراجراف وكل باراجراف يحتوي على معلومه خاصه. خير هنايا واش يقولوا لنا؟ يقولوا لنا لاس نوفاس تكنولوجياس معناتها لي نوفيل تكنولوجي هادو هما التقنيات الجدد لي تكنولوجي نوفيل يا اخي التكنولوجيا الجديده سون اكسلنتس هايلين بوركي ميجوران لا فيدا على بيرسوناس لانهم يحسنون حياه الاشخاص. نعرفوا كاع بلي هما مخدوم من هاد الشيء باش يحسنوا وباش تولي لا في تاعنا بلو كونفورتابل واحسن وبلو رابيد اكسيتيرا. مثلا التليفون التلفزيون الانترنت اكسيتيرا. البروبليما هايلين بصح كاين بروبليم وقتاش يظهر هذا البروبليم؟ البروبليما سورخي البروبليما اباريثي يظهر البروبليم وقتاش ابارتي دال اوسو نوسيفو كي بويدي هاترسي دي انترنت. يبدا يظهر هذا المشكل كي يولي الاستعمال هذا تاع الانترنت يولي مضر. très bien. un empleo negativo bien sûr كي يولي مضر معناتها تولي استعمال سلبي. ante el que los más jóvenes son los más vulnerables. شكون هما اللي يعني يكونوا يستعملوه بهذه الطريقه السلبيه والمضره؟ هما لي بلو جون معناتها الاقل سنا. معناتها نهضروا على المراهقين هما اللي دائما يميلوا لهذا الشيء يستعملوا استعمال سلبي واستعمال مضر لهم هذا. وعلاش porque los más jóvenes parce que les plus jeunes sont más vulnérables معناتها هما ils sont les plus fragiles وهما ضعاف اكثر يا اخي. وعلاش ضعاف اكثر؟ ya que se encuentran en pleno proceso de formación de la personalidad adulta خاطر راهم في مرحله تاع تكوين تاع الشخصيه ديالهم يا اخي. الشخصيه باش يولوا ادولت باش يولوا كبار لكن هما مازالهم ما راهم دراري صغار ما راهم كبار. على هذا الشيء اللي هما يكونوا فراجيل واكثر عرضه لهذا الشيء الاستعمال المودر تاع الانترنت. para los adolescentes de hoy en لانه porque para los adolescentes de hoy en día بالنسبه للمراهقين تاع الوقت اللي عايشين فيه الترينو فيرتوال تيني تانتا رياليداد كومو لاس ريلاسيونيز بريسنسياليس باسكو هاد مثلا عشان نهضروا على الترينو فيرتوال انترنت لي ريزو سوسيو فيسبوك ميسنجر اكسيتيرا سي كوا في الحق ماشي عالم. هذا العالم يسمى العالم الافتراضي ماشي عالم حقيقي كيما اللي عايشينه في حياتنا الحقيقيه بمشاكلها بعبادها الملاح اللي ماشي ملاح يا اخي عالم افتراضي عالم خيالي. بالنسبه لهاد المراهقين هاد العالم ما يفرقوش بين العالم الخيالي والعالم الحقيقي. هذا لو تيران فيرتوال هذايا تيني تانتا رياليداد باراليوس معناتها يبان لهم تالمو ريال تالمو حقيقي كيما العلاقات الحقيقيه تاع الحياه الدنيا اللي انا عايشين فيها. داكور très bien ندوزو. La Organización Mundial de la Salud اللي هي la OMS señala que cada una de cada 4 personas sufre trastornos de conductas
de conducta, perdón, vinculados con las nuevas tecnologías. En España se calcula que entre un 6 y un 9% de los usuarios habituales de Internet podría haber desarrollado algún comportamiento adictivo. très bien. هنايا المنظمة العالمية للصحة اللي هي l'OMS تقول لنا بلي un de chaque 4 personnes معناتها من كل 4 عباد كاين واحد souffre trastornos de conducta. معناتها il souffre de problèmes de conduite, des perturbations de conduite. معناتها ما يعرفش يتعامل مع الناس اكسترا، عنده مشاكل في التعامل مع الناس. مرتبطة باش vinculada معناتها relacionada con las nuevas tecnologías، عندها علاقة بالنوفيل تكنولوجيا. En España se calcula que entre un 6 y un 9% de los usuarios habituales de Internet podría haber desarrollado algún comportamiento adictivo. علاش؟ ما هو السبب؟ هنا يقولون بلي في اسبانيا الاحصائيات تقول بلي كاين entre 6 و 9% بين 6 و 9% اللي هما مستعملين تاع انترنت يكونوا قد ولات عندهم ان بروبليم تاع يولوا ان كومبورتمون، يولي عندهم عاده اديكتيفا، ان كومبورتامينتو اديكتيفو، معناتها يولوا دي زاكرو. مثلا واحد يلعب لي جو اونلاين وهذو ينجم يقعد 10 سوايع هو قاعد في بلاصتو يلعب، ولا اكرو ولا ديبوندون. يا اخي مالا لا ديبوندونس معناتها لا اديكسيون كيما نسموها هو واحد من المشاكل اللي تسبب دي بيرتورباسيون في المعامله تاع الناس. داكور تمام. Las nuevas tecnologías representan para los adolescentes una posibilidad de perderse en un mundo de fantasía para huir de la rutina cotidiana. معناتها هنا يقولون بلي نوفيل تكنولوجي ريبريزونت معناتها يمثلوا بالنسبه لهذاك لادوليسون المراهق امبوسيبيليتي، امكانيه انه شغل يدخل في هذاك العالم تاع ليماجيناسيون، لا فانتاسيا، لا فانتازي. يا اخي شغل يتبحر داخل. علاش؟ باراوير ديال لا روتينا الكوتيديان، باش يهرب من لا روتين. باش كامل تقتلنا لا روتين، ولا انتوما مثلا ولا المراهقين ولا لي جون معناتها حياتنا كاع روتين، واش نديروا اليوم نديروا غدوه نديروا غير غدوه اكسيتيرا. مالا اون مانيير طريقه باش يهرب من هذيك لا روتين هو انه يدخل في هذا العالم تاع ليماجيناسيون تاع لا فانتازي اللي هو انترنت، قلنا عالم افتراضي، عالم يا اخي باش يهرب من لا روتين. دي ستا فورما دو سيت مانيير، بهذه الطريقه سي برودوسي اون بارادوخا. معناتها بصح بهذه الطريقه كي يدخل هذا الولد هذا ولا هذا الجن ولا هذه البنت هذه تدخل في هذا الانترنت سورتو لي ريزو سوسيو يوقع اون كونتراديكسيون. علاش؟ باسكو اترافيس دي لاس ريدي سوسياليس دي انترنت، من خلال هذوما تاع شبكات التواصل الاجتماعي لاس ريدي سوسياليس يا اخي اللي هما فيسبوك سيتيرا ولا انترنت اون جينيرال، los adolescentes المراهقين واش يديروا؟ نو سي muestran tal y como son en realidad. ما يوروش روحهم، ils ne se montrent pas comme ils sont في لا رياليتي تاعهم، ما يوروش روحهم كيما هما حقيقة، sino que muestran una imagen artificial de sí mismos. نو سيلمون ما يوروش روحهم، على عكس ذلك يزيدوا يوروا روحهم على اساس يمدوا اون ايماج، معناتها يمدوا صوره على روحهم، هذيك الصوره ماشي حقيقيه، هذيك صوره فوس، معناتها سي اون فوس ايماج دو مام. ولا هذه باينه زعما تلقى مثلا بزاف اللي يستعملوا فيسبوك ولا يستعملوا ميسنجر، تشوف انت البروفيل تاعهم دائما حاطين تصاور ماشي تاعهم. فانت طفله تقول مش عارفه انايا، تقول هذه الصوره ديالك، تقول لك لا ماشي ديالك، تاع اون اكتريس ولا. علاش؟ باسكو ما عندهمش نظره جيده على انفسهم، يشوفوا بلي هما انفسهم مخصوص ماشي شابين، ما عندهم لا طاي اكسيتيرا اكسيتيرا. داكورد؟ على هذه هنا توقع اون بارادوخا، اون كونتراديكسيون، باسكو ليماج الصوره اللي يمدوا على انفسهم ماشي هي ليماج تاعهم في حقيقه. نبي نكملوا. Los cambios físicos y psicológicos que se viven en la adolescencia convierten al joven en una persona más vulnerable a nivel emocional. هذه معروفة، معناتها نعرفوا بلي المراهق راهو يعاني من مشاكل، راهو يوقع له في الجسم ديالو وفي لو كوتي بسيكولوجيك ديالو دي شونجمون، تغيرات. فيزيكمون يتغير وبسيكولوجيكمون يتغير. فيزيكمون باسكو يبدا يظهر عليه، يبدا يولي شغل يشبه الرجال، يبدا يولي داكوردو تبان عليه ملامح تاع ولا بنت تولي شغل يتم يا اخي يتبدلوا، يتبدل الجسم ديالهم. بسيكولوجيكمون ثاني، بسيكولوجيكمون يوقع له انكور مشكل اكبر، لانه ما راهو ولد صغير، ما راهو الحق ولا كبير، ما راهي طفله، ما راهي مراه، ني بتيت في ني فام،
لكن بالنسبه لي بسيكولوجيا هو راهو ديجا راجل، وعلى هذيك هنا يوقع المشكل، لانه والديه يقعدوا يعاملوا على اساس مازال صغير اكسيتيرا وما يتقبلش هو هذاك الشيء. مالا هنا لي شونجمون هادوما لي شونجمون كامل فيزيك بسيكولوجيك كو هذاك يعيشها لادوليسون، يعيشها المراهق، لو ترانسفورم هذاك لو جون، معناتها يجعلوا من هذاك لو جون وشنو اون بيرسونا ماس فولنيرابل ا نيفيل ايموسيون، يولي معناتها بلو سونسيبل سور لو بلان ايموسيونال، معناتها من حيث الاحاسيس ديالو يولي بلو سونسيبل، يحس اكثر بالخوف تجرح، بالخوف كذا كذا يا اخي. بور esta razón, pour cette raison، لهذا السبب الادوليسنتي المراهق بودي بوسكار ان سيرتوس مومنتوس، كاين دي فوا واش يدير، يبدا يحوس هادو لي ريزو سوسيو اكسيتيرا على هذاك الامن، على ديك الراحه اللي ما لقاهاش داخله يا اخي. وين يحوس عليهم؟ ان لاس تكنولوجياس في التكنولوجيا. الانتورنو فاميليال نشوفوا هنا دوكا يهضروا على لو ميليو فاميلي، معناتها الفاميليا تلعب دور يا اخي، الوالدين الخوال الكبار اكسترا. الانتورنو فاميليال también influye en los hábitos que adquiere un niño، معناتها هذيك لو ميليو فاميلي ثاني تيلانفلو، ياثر على العادات اللي تولد عند هذاك الولد. اكسيستن بادريس، علاش اكسيستن بادريس؟ كاين دي بارون اكزيستيو حي يعني كاينين منهم que olvidan que la televisión no es una niñera inofensiva que cuida de los niños. ينساو باللي هذاك الولد اللي دائما مقابل يخليوه اش 24 مقابل التلفزيون ولا مقابل الميكرو ديالو، يشوف ليه فيلم، يشوف لامبورت كوا، نو اس una niñera inofensiva، ماشي مربيه يعني راح تعطيه تربيه جيده وتعطيه لا بالعكس، هي وشنو هذيك المربيه اللي تربي الاولاد ياكل تهلا فيهم. سينو un entretenimiento que tiene que ser puntual. ينساو باللي هذا لا تلفزيون مثلا سي ان موان دو ديفيرتيسمون، وهذاك لو موان لازم يكون بونكتويل، لازم يكون هما يحدوا وقت اللي يشوف فيه هذاك الولد الصغير ولا الولد هذاك يشوف لا تلفزيون. مثلا نعرفوا بلي دوكا لا تلفزيون كاين مثلا في الليل طار، كاين حوايج بزاف ماشي ملاح، لكن كاين والدين يخليو ولادهم يخليوه يشوف لامبورت كوا ما على بالهمش كاع به، نو لازم يديروا وقت اللي يشوف فيه التلفزيون يكونترولادو بور اون ادولتو. لازم يكون دائما هذاك واش يشوف هذاك الولد ولا هذيك الطفله لازم يفو كي سوا كونترولي بار ان ادولت واحد كبير. Très bien. Por otra parte, en algunos casos, de une autre manière, من جانب آخر، dans certains cas في بعض الحالات la addiction à la tecnología puede estar causada. هذيك الاديكسيون اللي هضرنا عليها من قبل، قلنا يولي لا ديبوندونس، معناتها يولي واحد ما يقدرش يعيش بلا الانترنت بلا التليفون، هذيك اسمها يولي اكرو، معناتها خلاص راهو مربوط، راهو il dépend entièrement. كون تخطيه كاين اللي خصو الاكسجين. هذيك الاديكسيون على تكنولوجيا puede estar causada por un problema previo que tiene que ser detectado. يجب يكون السبب ديالو مشكل سابق اللي لازم يكتشفوه الاولياء. باغ اكزومبل لا فالتا دي اميغو، مثلا كاين مثلا لو مونك دامي، ما عندوش صحاب ولا ما عندها صحاباتها، الى سوليداد. لا سوليداد هي لا سوليتود، العزله، واحد يعيش وحده وحيد يا اخي ما عندوش صحاب. بودي يبار هادو ينجموا يدفعونا بهذاك الشاب لاجون اريفوكيارسي يبحث على ملجا يلتجئ وين فلان باس تكنولوجيا. داكور تري بيان. هكذا انا كملت لكم الشرح رابيدمون بالعربيه. ندوزو مثلا دوكا لا كومبرينسيون ديال تكستو، نعطيكم بيان سور نشوفوا التكست ومن بعد كامل الاسئله نطرحهم اللي هما نفس الاسئله اللي عندكم في الباك. داكور بيان تري بيان. نشوفوا مثلا دوكا لا كومبرينسيون ديال تكستو. Primera, نشوفوا la primera pregunta. ¿Son buenas las nuevas tecnologías? ¿Por qué؟ هنا أرضوا بالكم يا أخي، هنا عندك سؤال بصح هو في الأصل فيه شطرين السؤال. مثلا إلا كان هنا هذا السؤال على نقطة، معناتها هذيك لا بريمير بارتي سون بوان las nuevas tecnologías عليها نص نقطة، اي بوركي اللي هو السبب نص نقطة واحدة أخرى. لازم تجاوب على شطري السؤال. ها يا أخي سون بواناس ملاح لي نوفال تكنولوجي، وعلاش؟ بوركي تعاود تولي لو تكست انت عندك تعاود تولي مارش اريار وتشوف لو تكست تاعك وتجاوب. زوج كواندو اي بارا كين اس مالا، كواندو وقتاش، كون اي بور كي الي موفيز، الي بروفوك حاجه ماشي مليحه، تسبب حاجه ماشي مليحه. لمن وقتاش تكون مضره ولا ماشي مليحه. ثلاثه كي بروفوكا لوسو دي انترنت سيغون لا او ام اس،
يعني que provoque l'utilisation d'internet d'après l'OMS. شفنا احنا باللي المنظمه العالميه للصحه تقولنا باللي هذا الاستعمال تاع هذا الانترنت تنجم تسبب شيء. شفناه في التكست، نتعاود للتكست تلقى الجواب. ماذا يسبب استعمال الانترنت حسب l'OMS. 4. ¿Qué representan las nuevas tecnologías para los adolescentes? Que représentent les nouvelles technologies pour les adolescents? بالنسبة للمراهقين ماذا تمثل هذه التكنولوجيات الجديدة؟ داكور؟ تخي بيان. نجاوب على هذه الأسئلة ومن بعد ندوزو لأسئلة واحدة أخرى. تخي بيان. أنت تحبس كيما عودتكم، تحبس دير ستوب، ما تشوفش لي ريبونس، تعطينا الأجوبة، عاود سي جاوب وحدك ومن بعد أنا كي نعطيك الأجوبة أنت عاود يا أخي عاود شوف إذا كان درت مليح ما درتش مليح. الأولى son buenas tecnologías porque واش قالوا لنا في التكست son buenas ولا son buenas؟ بيان سور قالوا لنا son buenas. يقول هنايا son buenas الجواب يكون سي او نو. احنا نقولوا سي las nuevas tecnologías son buenas. هذا الشطر الأول من السؤال. ¿Por qué؟ pourquoi لماذا؟ porque mejoran la vida de las personas. parce que واش قلنا يحسنون حياة الأشخاص. très bien. ¿Cuándo y para quién es mala؟ es mala para los más jóvenes. واش قلنا احنا les mauvaises es dañina, es perjudicial, es mala. pour les plus jeunes اللي هما قلنا هما اللي صغار كتر، وتكلمنا خاصة على المراهقين. وقتاش بصح cuando su uso se transforma en algo nocivo، لما الاستعمال تاع انترنت يتحول الى شيء مضر، تولي نوسيفو كما شفنا نوسيفو في التكست. 3. ¿Qué provoca el uso de internet según la OMS؟ según la OMS اللي هي la Organización Mundial de Salud اللي هي المنظمة العالمية للصحة، el uso de internet provoca trastornos de conducta y adicción. واش يسبب على حسب الOMS؟ trastornos de conducta، قلنا des perturbations de conduite، معناتها يا اخي واحد ما يتعاملش كيما لازم الحال، يولي التعامل تاعو مطروش كامل. اي اديكسيون قلنا هي تولي واحد لا ديبوندونس، يولي ما يقدرش يعيش بلا هذاك الانترنت ولا بلا تليفون سيتيرا. 4. ¿Qué representan las nuevas tecnologías para los adolescentes؟ ماذا تمثل هذه النوفيل تكنولوجي pour les adolescents المراهقين؟ واش قلنا في التكست؟ las nuevas tecnologías representan para el adolescente una posibilidad de perderse en un mundo de fantasía para huir de la rutina cotidiana. ما نجيبوا لهم من راسي هذوما الأجوبة كاع راهم دون لو تيست. داكور، ندوزو نشوفوا البقية تاع الأسئلة. ¿Qué busca el adolescente en las tecnologías؟ ومن بعد ¿qué deben hacer los padres؟ y ¿cuáles son las causas que empujan a los adolescentes a usar tanto las redes sociales؟ بيان، هي من المفروض كامل انتم عندكم مستوى الحمد لله لا باس يسمح لكم باش تفهموا الاسئله، خاص كي ما تفهمش السؤال مشكل كبير معناتها ما تقدرش تجاوب. كي بوسكار لادوليسنتي لا تكنولوجيا؟ بوسكار هو الشخص، بحث يبحث، معناتها عن ماذا يبحث المراهق في هذه التكنولوجيا، واش يحوس. que busca la respuesta el adolescente busca en ciertos momentos la seguridad. هنا يبحث على الأمن والأمان، هذاك الأمان، الإحساس بالأمان que le falta dentro de sí mismo، اللي ما عندوش بداخله واللي يحوس عليهم في las tecnologías. ¿Qué deben hacer los padres؟ ماذا يجب على الآباء فعله؟ ¿Qué deben؟ la obligación. ¿Qué doivent faire les parents؟ Los padres deben controlar lo que ven sus hijos. Ils doivent contrôler ce que voient les enfants. لازم يكونتروليو واش ولادهم يجاوبوا. وباش نكملوا ¿cuáles son las causas que empujan a los adolescentes a usar tanto las redes sociales؟ معناتها quelles sont les causes qui poussent les adolescents à utiliser tellement autant les réseaux sociaux؟ معناتها ما هي الأسباب التي تدفع بالمراهقين يا أخي يستعملوها بهذه الصورة يعني بدون حدود هاد لي ريزو سوسيو اللي هما شبكات التواصل الاجتماعي، وهما واش قلنا؟ لا فالتا دي اميغوس اي لا سوليداد، لو مونك دامي معناتها نقص الاصدقاء، الى سوليداد قلنا هي واحد يعيش وحده وحيد يعني. son unas de las causas، هما من بين الاسباب que empujan a los adolescentes que poussent معناتها يدفعون a usar los adolescentes a usar tanto las redes sociales. de acuerdo؟ ودركا نكملوا بهذا تري بيان. هذا استجابه لطلب بزاف التلاميذ اتصلوا بيا في انستغرام اكسترا، طلبوا مني انه نحاول لهم في كل مره اكبر عدد ممكن من الفوكابولاريو.
بيان سور في كل تكست تقراوه معايا بزاف الكلمات من النص، ونعطيكم يا اما المرادف يا اما العكس تاع هذوك الكلمات. داكور. اما عندكم هنايا شفنا هذوما اللي جايين على اليسار مثلا مخورار سور خير نصيبه ولا من اديكسيون فانتاسيه، هما الكلمات من النص، ونعطيكم هنايا قدامهم الكلمات يا اما المرادف يا اما العكس. مخورار قلنا اميليوري معناتها يحسن، العكس امبيورار. سور خير واش معناتها اباريثير، اباريت يظهر. نصيبو قلنا مضر، نصيبو دانينو سينونيم دانينو بيرخوديسيال، عندهم كامل نفس المعنى. فولنيرابل واش معناتها قلنا فولنيرابل معناتها فراخيل، فراجيل، سنسيبل. لا فورماسيون هي لا كونستيتوسيون. فيرتوال الموندو فيرتوال هو الموندو ايماجيناريو. سوفرير padecer. Los trastornos, trastorno, perturbación, perturbaciones. Vinculados, relacionados. Puntual, العكس تاعو impuntual. Previo قلنا سابق anterior. La adicción واش معناتها؟ معناتها dependencia. La fantasía, un mundo de fantasía es un mundo de imaginación. Huir معناتها يهرب، fuir, escapar, هي s'échapper. La paradoja هي la contradicción. Artificial, un mundo, una imagen, هذاك الجانب une image artificielle على روحه es una imagen falsa, fausse ماشي حقيقية. Lo contrario real, ¿no? Convertir, transformar. La seguridad, العكس ديالها inseguridad. Cuidar de معناتها s'occuper de quelqu'un, le surveiller, le garder، هي أرضبك نقولوا cuidar de en espagnol، هي المرادف بخلال guardar. Soledad, la solitude العكس تاعها هي لا كومبانيا معناتها الصحبه اكسترا. يبار كوندوسير كوندوير افير كيلكو شوز معناتها يدفعوا بفعل شيء. ريفوخيارسي معناتها هو اللجوء، لجأ يلجأ. واش معناتها ريفوخيارسي؟ هي بوسكار ريفوخيو، معناتها واحد يبحث على ملجأ. داكوردو. وبهذا ننهي الحصه تاع اليوم ان شاء الله. ان شاء الله نكون وفقت باش سورتو في الشرح تاعي بالعربيه قد ماشي مضاري، لكن ان شاء الله نستفادوا باذن الله. المره الجايه ان شاء الله نكملوا نديروا لا سيغوندا بارتي نديروا فيها لا كومبيتنسيا لينغويستيكا ليكسيكو. نشوفوا المره الجايه نشوفوا نخدموا الباقي على اساس كيما امتحان تاع البكالوريا كومبيتنسيا لينغويستيكا. نشوفوا لوس ايجيرسيسيوس دي ليكسيكو دي غراماتيكا نصحوهم ونشرحوهم ونشوفوا واش عندنا كوم برودكسيون اسكريتا. والى الحصه القادمه ان شاء الله نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.